حي الحسين حيو. شنو ايها؟ الله عليك ما تعوفني، ترى تورطت ونفسيتي مليوصه لوص. بس قول لي من ورطك؟ والله شفت لاعب مسوي هاي القصة وطالع يشوق شيء، شو سويتها؟ طلعت عبالك خريج سجون، راسي طلع عبالك شرخ مال جدحه. المصيبة ذاك اللاعب اجنبي وعيونه خضر وشعره اشقر، وانا راسي طلع عبالك فرقاسه. المصيبة نسيت انا مسوي هاي القصة، قعدت من النوم عبالي راسي مبيوق. خايف من تريد تروح تشتري ملابس وتشوف لبسه باللعابة الشوق شق، ومن تلبسها تطلع عبالك لابس بردة. شلون اني شفت اللاعب مسوي هاي القصة طالع يخبل، شو انا سويتها راسي طلع عبالك ركبة. كان تخطيطي اطلع مثل لاعب فودن، شو طلعت ابو جنة. بخيل ما يصلي على النبي، شنو هالقصة الخائسة؟ oh my God يا boys I'm بابي.